سیرت میوزیم کی سنگ بنیاد کی تقریب وزیر اعظم شہباز شریف کی شاندار اور منفرد میزبانی معزز سعودی سفارتی وفد سے عربی میں گفتگو کی۔ سعودی مہمان کی جانب سے زبردست پذیرائی ملی، تالیاں بجا کر شکریہ ادا کیا گیا۔ اور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظكم الله أصحاب المال الوزراء أخ السفير السعودي نواف الملكي وأخ الكريم ليس ضيوف، هو أخي يعني وباكستاني 100%، ليس ضيوفا. وأصحاب الفضيلة العلماء أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، يطيب لنا جميعا حكومة وشعبا أن نرحب بكم من قلبي، فأهلا وسهلا ومرحبا أخي الكريم. إن باكستان من شرقها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها تعتز وتفتخر بترحيب مشروع وضع الحجر الأساسي لمتحف السيرة النبوية في الإسلام آباد. شكرا جزيلا. والآن من الأردن، لكن وأخيرا وليس آخرا نتمنى لكم وفدكم طيب الإقامة في وطنكم الثاني. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔